واحدة من قصائد الصبا، لو بقي الصبا يعني، خطرت تقدي الموجة وهدل العود التبري المياس، خطرت خاطرة نبيلة وجاسرة رنة وطنة ولمعة ماس، خطرت فوق النجم البدري الدلة سماح ويتعلى ومال ويتجلى وسارت فوق انفاس الناس. ولما تدفق تمر النخلة وزهو المهرة يتكاثف فينا الإحساس، وشالت الحلة راتب التوبة ورتل طفل الريادة الإخلاص، ولما انقدلت تخطر شوق بتنادي قام يتفتح ورد الوادي، اتبلل وندى وصح السادر وصادي، خطرت فوق احلام الغاصي وغادي، جمعت وطرحت وقسمت فينا احباب وعادي. يا سلام. قدلت تهمس فوق اعصاب النيل وعدلت عود الاعوج عوده، كسرت طبع العود وعديل، دخلت صبح الساهر ليله زي إطلالة الصبر قليل، خطرت وقدلت فوق الساحة السمحة وحورية، قدلت فوق أشواق الذكرى المحرية، قدلت وملت الدنيا وسامة وزفة وحنية، ملت الدنيا الفايضة دموع والسايلة أسية، أحضان ومحبة ولحظة صراحة وحرية. يا زولة يا زول الدنيا والعالم مطرة وعصرية، يا بيت يا دنيا والعالم صاح والخطوة صباح، يا أسمر سري وما فضاح، حضن الرايدك راجح طور أحضانك تهمي، وانت المالية صدير ورماح، يا أسمر وجهري ولماح، وين الفاتو وين الباتو الصهيل وكفاح، وين الدرب الماهل وين الطشة وين الراح، وين العتق القيد جباري، وين التلعب نارك وناري، وين البوح الفتح الفتح أعصابنا وظاهر وفاح، وين البطلق شوق الإفصاح، وين الراجي عبير السهرة، وين الحاري دموع الأسرة ورامي على الصابرين فروض الساس، وين الباكي وين الناس، وين الطارئ أنين فرحتنا، وين الحاس وين الدق عشان وحدتنا، شرف الكلمة دفوف حاس، وين العام وين الخاص، وين الراس وين الناس، وين الخطر التقدي الموجة وهدل العود التبري المياس، وين الخطر خاطرة جميلة وجاسرة رنة وطنة ولمعت ماس.